سلام البنات، كي راكم غاية؟ لاباس؟ اليوم جبت لكم وصفه مليحة بزاف للصحة، هي صحاب السكر مساكين، الله يشافيهم ويعافيهم. انا الزوجة تاعي راه عند طبيب بديل الطب كما نقولوا تاع الاعشاب، عطاه وصفه بالاعشاب وراه علامة، كان يطلع له السكر حتى ل 11 12 غرام، ودروك كي دار الاعشاب هود له السكر، راه هود له الاولى 8 ودروك راه 6. كل 3 اشهر يدير les analyses يسيبهم هودو، بصح يشرب الدواء. بسم الله نبدا لكم شنو هي الاعشاب. كاين هذا سموه المرارة، وهذا الاعشاب قول عطيني عشبه المرارة. شوف كي تجي كيما هاك. ثانيا كاين هادي سموه القسط الهندي، ها القسط الهندي. ثالثة كاين هذا سموه الحلحال، الاسم تاعو الحلحال. كاين ثاني هادي، هذا الزيتون، هذا الزيتون، اوراق الزيتون ميبسين، جيبي اوراق الزيتون يبسيهم وخليهم عندك. كاين ثاني هادي ثاني هادي بعد باليش، هادي الاخرى من بعد نشوف شي انا نسقسي الزوج تاعي. هادي مراميه، مراميه، هادي مراميه، مراميه. هذا الحلبة، هذا القزبر اليابس، هذا الرند، الرند يكون ثاني ميبسينه، هذا القطف، هذا القطف، هادي هذا العرعار، العرعار، هذا العرعار. يقبضهم كاع يطحنهم. نسيتكم هادي كاين العشبه، هادي عشبه الشيح، هاي هنايا، هادي عشبه اسمها عشبه الشيح. هنا هذا الشيح، وهذا اسمه هذا الريحان، هذا الريحان، هذا عشبة الريحان. تقبضي كاس ماء، قد كاس ماء شوب هذاك، غليه مليح وقلعيه، وهادو الاعشاب كاع قبضي منهم مغرف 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 مغرف، طحنيهم وديريهم في بناره ولا حاجة، وما من يغلى هذاك الماء قبضي قلعيه كيما هاك منهم على يد صباعك غير شوية، حطيه في الكاس وبلعيه وخليه يتفاعل 5 دقائق ولا كي يتفاعل صفيه وشربيه، شربيه خطرتين في النهار، الصباح مور فطور وفي الليل مور العشاء. راه مده 3 اشهر هو يتعامل مع هاد الاعشاب. ها هو راه طحنهم هنايا، يدير على حسابها طحنهم مدة 3 اشهر هو يشرب فيهم، ما دار حتى اي ضرر، يشرب فيهم والحمد لله. كان فيه قلق، كان فيه يبرخف يزعف، حوايجه ما يطيقش عليهم رافدهم، الحمد لله. كي ولا شرب هاد الاعشاب ولا تكالمي، بصح يشرب ثاني الدواء تاعو، الدواء تاعكم شربوه ياك شغل يعاون، وهاد الاعشاب يزيدو يعاونوك. وهذا هاد الاخرى الاعشاب راه عند واحد طبيب، هذا بديل لطب الاعشاب حنا نقولوا من وهران، وخلص على بالك مبلغ شوية كبير، وانا بارطاجيته معاكم. مساكين كلمة عندهمش الله غالب، شا ديري؟ روحي عند الاعشاب ولا عطيني هذه وحده وحده شوية 10,000 10,000 10,000 وتجيبيهم في دارك وخدمي بيهم. وحتى انا عندي حماتي عندها ولدها صغير عنده 10 سنين حكمها السكر، الدواء فاني عندها راه يشوف الاعشاب، عندها 10 سنين ويطلع له 7 12 سكر، راهي يديره. وثاني يروح عند الطبيب يعير وما يخبروش الطبيب اللي راهم يدير، يقول ولا الطبيب يسقسيهم يقول لهم راكم ديروا، ما بغاش يخبرهم الطبيب، ما يبغيش هادو الصوالح، يعير 3 اشهر ثاني راه يهود له راه مليح. ديروا هذه العشبه، هادو الاعشاب، ان شاء الله ربي يشافيكم. وما تنساوش بارطاجوا هاد القناة، بارطاجوها وزيدوا بارطاجوا هاد الفيديو، كاين الناس تستفيد وما عندهمش، في ميزان حسنكم. انا قادر ما نعطيها لكمش، بصح والله لا كنت نفكر نسترجع ونعطيها لهم، ما نعطيها لهم، قلت والله غير نديها لهم في ميزان حسناتي. ما تنسوناش بالاشتراك وال abonner. سلام.